Salut tout le monde, j'espère تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي ندير واحد لا سالاد كو جي اكومباني مع لي بويسون اي دونك بغيت نبارطاجي معكم لا روسيت باسكو كتجي بنينه بزاف وسورتو صحيه. دونك ما تنساوش ديروا ابوني وتلايكوا لا فيديو الى عجبتكم ودابا ندوزو لا روسيت. اي دونك لي زامي، اول حاجه درتها هي غليت الماء هو اللي غادي نسلق فيه كينوا بيضه ونوار. جو شوازي هاد لا مارك ام غاليتا. لوطخ نوار كنشريها هكا بالعبار. دونك كنميلونجي لي دو وكنديرهم في الماء طايب وكنخليهم كيتسلقوا بوندون 10 à 15 مينوت وكنحركو بيان سور مع شويه ديال المليحه. دونك بلا ما نهضر لكم على لي بيان في ديال الكينوا معروفين بزاف. دونك سي اون تري بون باز الا بغينا نحافظوا على الصحه ديالنا. غنيه بالحديد بلي بروتيين وكتعاوننا في لا ديجيستيون. دونك ما تستغناوش عليها في لي روسيت ديالكم باسكو فريمون كتنفعنا وكتعاوننا نحافظوا على الصحه ديالنا سورتو. دونك غادي نوريكم لي زانغريديون كاملين اللي غادي ندير في لا سالاد. دونك فوالا الكينوا من بعد ما سلقتها. دونك عندي الخيار مقطع اون بوتي دي مايس من بعد ما غسلتهم بيان سور. عندي واحد البصيله مقطعه حتى هي رقيقه، سوريمي مقطع، لافوكا مقطعه حتى هي اون بوتي. عندي فروماج موتزاريلا حتى هو قطعته هكا صغير، وعندي طوماط سيريز مقطعه حتى هي. دونك غادي نزيد واحد الحك ديال طون حتى هو مع لا سالاد ديالي. غادي نقطع فروماج بلون اوسي. دونك vous pouvez choisir فروماج بلون لايت سون سيل ولا افيك سيل. موا كنعجبني هذا بلو سيل على ود كنستعملو بارفا بور تارتيني. دونك حتى هو غادي نقطعو اون بوتي دي. دابا غادي نوجد لاصوص اللي غادي نخلط بها لا سالاد ديالي واللي كتجي بنينه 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 وكتزيد كلكو شوز على لا سالاد. دونك اول حاجه كناخذ اون كونتيتي ديال لا موتارد لونسيان. فريمون ان راجوت دو غو كيعطي واحد البنه رائعه في لي سالاد. غادي نزيد واحد المعلقه ونص ديال زيت زيتون. الا عندكم زيت ديال الزنجلان حتى هو كيجي رائع احسن بزاف من زيت الزيتون. غادي نزيد لا مايونيز ماشي بزاف، غير شويه ديال لا مايونيز. ومن بعد غادي ندير لي زيرب. دونك انا كيعجبني نخدم بزاف لي ميلونج دو ديرب. دونك عندي هنايا لا سيبوليت كندير منها حتى هي اون بيتيت كونتيتي. هنا عندي ميلونج دي زيرب. دونك حتى هو غادي نزيد منه واحد لا كونتيتي وغادي ندير نقولوا ليه الازير، ولكن ماشي بزاف حتى هو غير شويه حيت هو كيكون شويه قاصح باش ما يعطيش هذيك هذا في لا سالاد كنبقاو كنعطوه لهذا. دونك كندير غير واحد لا بيتيت كونتيتي. وغادي ندير الثومه غبره. بغيتي ديروا الثومه هكا في صوص حتى هي كتجي زوينه بزاف. دونك لي كو ومن بعد غادي نزيد مليحه والابزار. غادي نزيد كلكو غوت ديال الخل السيترون.
دونك حتى هو راه كيبنن لا سالاد ديالنا. وغادي نزيد الخل الابيض فينيغر بلون حتى هو شويه، ما نكثروش بزاف. غادي ندير واحد المعلقه غير صغيره ديال الياغورت ناتور، ماشي بزاف باسكو ديجا درنا لا مايونيز بلا ما نتقلوه. وغادي نحرك لاصوص ديالي. دونك تقدروا تزيدوا حتى ربع مقطع الا بغيتو، ما عندناش بلوطو مقطع ولا مهم تبننوها باش ما بغيتو. المهم هاد لا باز هي هادشي اللي كنديروه هو لا باز ديالها. كنحرك هكا بهاد العويد كيجي ساهل باش نحرك ليه كنخليها هكا لا عندي شي صوص ولا شي حاجه كيعاون. هنا زدت حتى فليفله مقطعه، دونك غادي نقطع فليفله هكا الا خضره حتى هي نديروها. دونك نقطعوها حتى هي صغيره، كتجي بنينه مع هاد لا سالاد. دونك غادي نزيد منها واحد لا بيتيت كونتيتي. دابا كلشي واجد، غادي نبدا نخلط لا سالاد ديالي في واحد السالاديي. غادي نحط اول حاجه الكينوا، نزيد عليها داكشي كامل دونك اللي ناشف. دونك غادي نزيد لي زانغريديون كاملين. دونك عندنا بصله سوريمي، فلفله مقطعه، الخيار، ندير لي فروماج و لافوكا مقطعه. لافوكا من الاحسن ما تكونش طيبه بزاف وما تكونش خضره عاود بزاف، باش ما كتتبالش وكتعجن لينا او ميم طون ما كتكونش بزاف شاده في راسها. غادي ندير الطون اوسي. دابا جو بونس درت كاع لي زانغريديون، غادي نحركهم بحال هكا شويه. وغادي نزيد لاصوص ديالي. هنا كنت ديجا درت الميرلون في الاوفور. دونك حتى شي نهار ان شاء الله ونوريكم شنو كندير فيها. دونك كندير فيها داكشي ماشي بزاف، غير كنسمها وصافي وكندخلها لو فور. دونك فيها غير زيت البلديه، تومه، ملح، بزار، شويه ديال الكمون وسيترون، وكندخلها لو فور. صافي هادشي اللي كندير ليها، وكنخليها كطيب. كنغطيها باش ما تنشفش وكتولي ما فيها ما يتكال، يعني كنخليها تبقى هكا شويه طريه. هنا زدت شي شويه ديال لي فروي سيك باش يعطيو هذاك لو غو كروستيون. دونك ان بو دو نوازيت اي دو نوا د كاجو وصافي. ها هي لا سالاد واجده. الميرلون ديالي حطيتها في هكا في طبيسيل. وهذه كانت غوسيت زوينه خفيفه ظريفه وصحيه بارطاجيتها معكم. دونك اون سالاد فريمون ديليسيوز. ما تنساوش تجربوها، ونتمنى تكون لا فيديو عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي لايك وتبارطاجيوها. اي ا بيانتو.